يسمونه في إيطاليا بينتوريكيو، وتعني الرسام، لأن أهدافه عبارة عن لوحات فنية. بلا شك هو إليساندرو ديل بيرو. لعب هذا مع يوفنتوس 19 موسم، 11 موسم منهم كان قائد للفريق. هو الهداف التاريخي للسيدة العجوز، بما معناه أن حب الجمهور له مختلف تماما عن حب أي لاعب آخر، وهو يعتبر من أعظم اللاعبين في إيطاليا على مر العصور. في عام 2000 أصبح ديل بيرو أعلى لاعب في العالم من حيث الراتب والإيرادات والإعلانات، يعني حاله حال ميسي وكريستيانو في يومه. في البداية كان يلعب لنادي اسمه بادوفا، وحاول مالديني الأب إقناع مسؤولين نادي ميلان بالتعاقد مع ديل بيرو لأنه موهبة واضحة وما يتفوت هذا اللاعب، بس لأنه كان صغير بالسن تم التغاضي عن التوقيع معه بحجة أن نادي بادوفا طلب 4 ملايين، وهو مبلغ كبير على لاعب صغير مثل ديل بيرو. ثم اقتنصه يوفنتوس ليكون أسطورتهم. ومن أحد غرائب كرة القدم أن لاعب بقيمته وبطل كأس عالم في وقته كان يلعب بالدرجة الثانية مع يوفنتوس، وجدد معاهم على شيك مفتوح بدون ما يشوف حتى كم راتب، فقط لحبه لهذا النادي. ولذلك على مثل ديل بيرو بكت كل الجماهير لاعتزاله.